من عرقنا صعب نشعر بالملل، ناكل اللقمة حلال وباليدين، ما تواضينا ولا فينا خلل، مكرمين الضيف منذ الأولين. طبعا هذه القصة قبل فترة يعني كنا نشتغل مع واحد، كنا أنا يعني وخبرة من جماعتي، كان جماعتي كانوا يحترموا هذا الشخص ويقدروا يعني بشكل ما يتوقع، حتى أنا كنت أحترم هذا الشخص وأقدره زي كذا. المهم فالشخص هذا يعني كان كل يوم يشوف حاله، خلاص يعتبر إن إحنا يلا يعني نبغى نمسك الشغل هذا، إذا طلعنا ما بنحصل عمل، ما بنحصل شيء. فإحنا من باب الاحترام كنا نحترمه وما كنا نجرحه بكلمة وزي كذا. فالرجال شاف نفسه، فقررت أنا وجماعتي إنه نطلع من هذا الشغل، نطلع. فالرجال رجع ها وش فيكم وما أدري إيش، ورجع يعتذر، خلاص نطلع. المهم بعد ما طلعنا من الشغل كتبت له هذه القصيدة اسمعوها. قال: الأدب فينا والأخلاق مكتمل، الأدب فينا والأخلاق مكتمل، والوفا فينا على مر السنين، إن يئسنا ما يئسنا بالأمل، دام رب العرش رازقنا جمعين. وإن مرضنا ما فنينا بالكسل، وإن تعبنا ما تشوف منا أنين، وإن زهقنا بنواصل بالعمل، عايشين من فضل رب العالمين. من عرقنا صعب نشعر بالملل، ناكل اللقمة حلال وباليدين، ما تواضينا ولا فينا خلل، مكرمين الضيف منذ الأولين. ما نهينا النفس لو مهما حصل، ما نهينا النفس لو مهما حصل، لأجل عزتنا نعيش وما نهين، بلغوا من كان قاموس ذحل، لا يقارنا ببعض الخايبين. وسلامتكم.